وترجع المصاعب التي واجهها العرب أثناء فتحهم للمغرب والمدة الطويلة التي استغرقها هذا الفتح إلى أسباب عدة، منها شساعة بلاد المغرب ووعورة تضاريسها. فالمغرب عبارة عن منطقة جبلية شاسعة تمتد من الشرق إلى الغرب، يحيط بها البحر المتوسط شمالا والمحيط الأطلسي غربا. كذلك تحدها من الشمال سلسلة جبال الريف التي تمتد من المحيط الأطلسي إلى قرب تلمسان شرقا. أما في الجنوب فهناك سلسلة جبال الأطلس التي تمتد من المغرب الأقصى إلى المغرب الأدنى. كثرة قبائلها وبسالتها وعنفها في القتال، فإن سكان هذه الأوطان من البربر أهل قبائل وعصبيات، فلم يغن فيهم الغلب الأول الذي كان لابن أبي صرح عليهم شيئا، وعاودوا بعد ذلك للثورة والردة مرة بعد أخرى. وعظم الإثخان من المسلمين فيهم، حتى قيل إن البربر ارتدت 12 مرة، ولم تستقر كلمة الإسلام فيهم إلا لعهد ولاية موسى بن نصير، فكانت مقاومتهم للمسلمين، ولذا كانوا أشد عنفا من مقاومة الفرس والروم المدربين لهم. الغارات البحرية البيزنطية على المسلمين. فقد كان البيزنطيون يريدون الاحتفاظ بإفريقيا بأي ثمن بعد أن طردهم المسلمون من مصر والشام، ولما كانت القوى البحرية الإسلامية بإفريقيا لا تزال ضعيفة، فقد تعرض المسلمون لضربات قاسية من الأسطول البيزنطي الذي ركز قواه هناك. قلة أعداد العرب الفاتحين وبعدهم عن قواعدهم. فقد كانت قلة أعداد المسلمين الفاتحين في المغرب بالنسبة لمساحة البلاد الشاسعة، وكذلك بالنسبة لكثافة سكانها، تحول بينهم وتحويل فتوحاتهم إلى فتوح ثابتة ومستقرة، كما أن بعدهم عن مركزهم في الجزيرة العربية والشام، بل وحتى في مصر، كان يحرمهم من المدد الواسع والكثيف. الحروب الأهلية بدولة الخلافة، وذلك بعد مقتل الخليفة عثمان رضي الله عنه، ثم تجدد هذه الحروب بعد وفاة معاوية، وانتقال الخلافة بالوراثة إلى ابنه يزيد، هذا الأخير الذي لم يكن محل إجماع المسلمين. وقد نتج عن هذه الحروب إيقاف الفتح في المغرب مرتين ولسنوات عديدة.